ما في احد ترى يطبخ ويمدح طبخه. أنا مو على كيفك. على كيفي. لا مو على كيفك. قانون وضعي هو. اي ما في احد قانون حركي. انت خلي الناس. تبي تمدح وش انا اعرف اللي ما يمدح اللي هو اللي يجلس يقول جازكم الاكل. انا ما جازت لك، انا جازت لي، انا اللي طابخها. تبي تاكل كل ما تبي تاكل. وش قمت هاوش؟ هذا عنك. اليوم يا اخوان بنسوي مكرونه من زمان عنها، فعلا من زمان. خلوكم معانا وان شاء الله تستمتعون. طبعا بنسويها بدجاج، بتسويها بلحمه، هذا شيء راجع لك اللي يناسب، كلها لذيذه. عاد طبختنا في قدرنا الجميل هذا، اختصر لك الطبخه. نحط الزيت، هذا ما دقيق عادي. بدا هنا في الحوسه مرتب، قال لك نزل البصل على طول، حرك البصل حتى يتغير معاه لونه. ونضيف عليه برضو بصل مجفر اختياري عادي، مو لازم تضيف. ننزل بالقرفة والرقار، واهم شيء مع المكرونة الليمون الاسود، اهم شيء. واحدة لازم تقلبها طق. تنفشق. عيب، عيب والله عيب. ترى مو بسنة بيدي. ننزل بالدجاج حبة كاملة، ننزل عليها بالبابريكا الحمراء الباردة. طبعا هذه حمراء ما يحتاج مليون طماطم، لأنه في ناس كثيرين يقولون كيف تصير حمراء. هذه ترى هم البابريكا عبارة عن فلفل وأنواع الفلفل كثير، وهذا نوع من أنواع الفلفل البارد مجفف مطحون، يعطيك اللون ونكهة أفضل من معجون الطماطم بكثير. وهذا فلفل بارد أحمر وأخضر. ننزل بالبهارات المشكلة الصفراء. المعلومة ترى ان جميع البهارات متوفرة في المتجر. ننزل بالمويه، بسم الله الرحمن الرحيم. والله قد الافغاني قد حمي حار، خلك بعيد. ننزل بالملح، نقفل عليه، بسم الله. قفلت عليه، واه يا ربي، والله اقطعكم الاخ. صفر بس، نحسب له 6 دقائق. طبعا القدر هذا يفرق عن الوقت القدرة العادية، كل قدر له وقت، لكن هذا 6 دقائق اللي هو جاهز الدجاج. بسم الله. المكرونة بسم الله الرحمن الرحيم. ونزل عليها فلفل، هذا حرارته ممتازة، ولكن هذا نصيحة، لا تحط أو حطه واحد زيي، ونصيحة لا تحط. أنا ما أدري لما حطيت. واه لا طير. صفر بس، نار خفيفة، ونحسب له 6 دقائق وهي جاهزة معنا. يا سلام سلم. المكرونة لازم تيجي غارقة. أفضل شيء في المكرونة إنها تشرب لك النكهات كلها. وهذه النتيجة النهائية. يا سلام سلم. اذكروا الله يا اخوان وصلوا على النبي. لما قد جرب خلطة السعادة على المكرونة مع الرز فاتوا كثير، مو عشان حقي، لا جرب وبعدين احكم. يمون اسود، شوية فلفل، دجاج مقمر، فعليا يا ساتر، لا تفوتك من الطريقة، أبسط منها ما في. فعلا اسم على مسمى، مكرونة الطيبين. طريقتها سهلة ولذيذة. المهم نشوفكم على خير، إن شاء الله عجبتكم الطريقة.